الحديدة. هاي. السربيته. قال مليح ماشي هكاك. نقص الزيت انت. ودي فتيلة هذه والله ما تشعل، والله ما راهي شعلة. كي عادت هكذا اروح انت خدم. ريح ريح ريح، خلينا منو يرحم والديك. دير الفتيلة يا ودي. عفنا يرحم والديك، روح بعدنا، روح روح بعدنا قلت لك. كان حجرة كبيرة. ريح تحيد درك. ها انا خاين، ها ها انا خاين، ها. انا خاين انا، ها؟ خاين انا، خاين، خاين انا، خاين، خاين انا. دوك نوري لكم انا خاين. شكون اللي يقول عليا انا خاين؟ علاش؟ هذه حقره هذه، ها؟ هذا مصيبة، لازم نلقاو له حل في ساعة. ها؟ ريح ريح ريح، واش كاين؟ هدن روحك، هدن روحك. ريح، قلت لك ريح ريح. امين، اطلق رشيد، ريح ريح. عثمان، مصطفى معك، ريح. داروني في حبس وانا في ما حبس. تخافش، ما تخافش، ما تقلقش روحك، ما تقلقش روحك. احنا لازم نتاكدوا بالك الادارة تاع السجن هي اللي بعثتك. هذه امور لازم نتاكدوا منها. اروح تريح. خلي السي مصطفى يهضر معاه. انا راك مع خوتك. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. انا جزائري، انا مانيش خبيث. نقص الحس، نقص. يا جماعة قربوا ليا. تعب والجهد تاعنا جابوا نتيجة. الطريق راهي مفتوحة، بقالنا غير ننظموا العملية تاع الخروج. اخي تهربونا معكم سي مصطفى. يا جماعة صليوا على النبي. في هذه القاعة رانا 24، معظمنا محكوم عليه بالإعدام، واليوم بعون الله نخرج من هذا الجحيم. صح كاين مشكل الوقت، عندنا ما بين 3 4 دقائق بين 5 و5:30 تاع العشية وين يتبدلوا الحرس. زوج حوايج، الأولى الغلطة ماهيش مسموحة، والثانية ما نقدروش نخرجوا بكل ضربة واحدة. والحل؟ القرعة. قرعة علينا بكل، باللي شارك بالحفير باللي ما شاركش، وأنا معكم. لا يا سي مصطفى، أنت ما تشاركش. بشير، كيما أنا كيما أنتم. واش قلتوا؟ موافق. موافق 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 موافق. نتكلوا على ربي. أربعة. 23. 11.